هذا البرنامج برعاية شركة أفاميا لتأجير السيارات. أهلا وسهلا بكم في نشرة الساعة 8. معنا عبر الأقمار الاصطناعية السيد طه نشاوي، مؤسس وصاحب فكرة برنامج UAET لاكتشاف المواهب على مواقع التواصل الاجتماعي. سيد طه، ممكن تخبرنا أكثر عن برنامج UAET؟ شكرا لك. صراحة هو برنامج لاكتشاف المواهب على مواقع ال social media، يلي نحن حابين انه نجمع شوف المواهب ايجابية لحتى نسلط عليها الضوء ونوصلها للمجتمع اكثر ونقدر ندعمها اكثر، وحتى يصير في عنا مشتركين بجميع الاقسام. يعني مثلا عنا نحن قسم الرياضة، التمثيل، الفن، القسم اللي جدا جدا صراحة مهم اللي هو مؤثرون او المؤثرين على صفحات التواصل الاجتماعي، اشخاص يلي بيعملوا محتوى على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن جدا مهمين بوقتنا هذا. فحابين كثير انه ندور على الاشخاص اللي بتعمل ايجابية وبتعمل سعادة للمجتمع تبعها. ومثل ما ذكرنا سابقا انه هي المواهب كل الاقسام الموجودة، اي شخص عنده او بيمتلك اي موهبة يا ريت فورا يراسلنا ويشترك معنا بالبرنامج. اذا ما هي آلية انتقائكم للمواهب؟ آلية البرنامج كتير بسيطة، تدخلوا على الرابط اللي موجود عندكم وتعبوا المعلومات الخاصة فيكم وبموهبتكم، وبعدين في عندكم رابط اسمه رابط المشاركة. okay، هلا هذا الرابط لازم انتم تكونوا رافعين الفيديو او الصور الخاصة بموهبتكم على احد مواقع التواصل الاجتماعي، يوتيوب، فيسبوك، ولكن لازم تكون بخيار ال public او العام لحتى نقدر نشوفها. بعد هيك رح يتم تقييم الفيديوهات كلها ويتم التصويت على صفحات التواصل الاجتماعي لأفضل الأشخاص. بعد هيك رح ننتقل للنهائيات في شهر رمضان، وبيكون عنا الرابحين بعد شهر رمضان حسب تصويت الجمهور. وما هي جوائز البرنامج؟ صراحة هذا هو السؤال المنتظر. رح خبركم شو الجوائز ورح نبلش من المركز الثالث. صاحب المركز الثالث رح يحصل على رحلة خارج الإمارات لمدة 3 ليالي و4 أيام مع مكتب واحة النخيل للسياحة والسفر. مو بس هو، والمركز الثاني كمان. يعني صار في عنا المركز الثالث والمركز الثاني رحلة خارج الإمارات. أما الجائزة للشخص الأول، اسمعوا لي منيح، okay؟ أول شيء رح يحصل على 10,000 درهم كاش، 10,000 درهم كاش. 2، رح يحصل على أسنان فينير، يعني يركب Hollywood smile أو ابتسامة هوليوود من مركز الشام الطبي. 3، رح يحصل على سيارة luxury، سيارة هيك ثقيلة وحلوة لمدة أسبوع من مكتب أفاميا لتأجير السيارات. وأخيراً رح يكون معنا بالرحلة اللي رح تكون خارج الإمارات. وما هو آخر موعد لاستقبال طلبات الاشتراك؟ آخر فترة لاستقبال المواهب هي بتاريخ 25/4. شكراً للسيد طه نشاوي صاحب ومؤسس فكرة UAET. شكراً شكراً. إذا وللمشاركة في برنامج UAET لاكتشاف المواهب على صفحات التواصل الاجتماعي يرجى إرسال معلوماتكم وموهبتكم على الرابط الظاهر أمامكم. شكرا لحسن المتابعة وإلى اللقاء.